السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الطلبة أخواتي الطالبات، إن شاء الله اليوم غادي نخدمو لو تريتمون دو سينيال. هاد لو موديل هذا مهم بزاف، وغادي نشوفو غادي نحاولو نقربوكم ليه بالحياة اليومية ديالنا، شي حاجة اللي واقعية اللي غادي نحتاجوها باش تفهمو مزيان لو تريتمون دو سينيال. دونك فهاد لو شابيتر هذا غادي نبداو بهيب ديفينيسيون، من بعد غادي نطبقوهم بدي زيكزارسيس اللي غادي نشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي. Donc, le traitement de signal est une discipline indispensable de nos jours. Donc, هي مهمة بزاف في الحياة ديالنا. Il a pour objet élaborer et interpréter des signaux porteurs d'informations. Donc, le but غادي نحاولوا نقربوكم مزيان لهاد الديفينيسيون هادي، غادي نشوفوا كيفاش هي تبعوا معنا. Donc, le but ديال هاد pour réussir à extraire un maximum d'informations utiles sur un signal perturbé par du bruit. Le signal perturbé par du bruit en s'appuyant sur les ressources de l'électronique et l'informatique. مزيان. دابا غادي نشوفوا les définitions ديال le signal ou le bruit. Donc le signal est la représentation physique de l'information. Donc il y a représentation physique de l'information. Le bruit correspondant à tout phénomène perturbateur. Donc أي phénomène perturbateur راه ديال البروي، فيه une bruit. Donc شنو قلنا؟ Le signal par définition est la représentation physique de l'information. زعما أي information جاية من شي source راها est un signal. مزيان. هي باش نفرقوا ما بين لو سينيال والبروي خصنا نعرفوا لو دومين ديالنا اللي غادي نخدموا فيه، حيت في هاد الغومارك هادي اللي غادي نشوفوا هنايا les notions de signal et de bruit sont très relatives. هاد les notions عندهم واحد العلاقه بالخدمه اللي غادي نخدموا حنايا، بحال دابا هاد لو تكنيسيان دو تيليكومونيكاسيون. هاد لو تكنيسيان كيتسنى هي لي سينيال اللي جايين من الساتيليت. اي سينيال جاي من الساتيليت هو عنده مهم ومحتاجه، ولكن بحال دابا تبقي اي حاجه جايه من الفضاء الخارجي بحال لي رادياسيون كوسميك، لي زوند راديو، اي حاجه جايه من الفضاء الخارجي كيعتبروها هو دي بروي. داكوغ. دونك بالنسبه عاوتاني الاسترونوم كيدرس الشمس. راه الشمس حتى هي فيها دي رادياسيون، وفيها دي ريونمون الكترومغنيتيك، وفيها حتى لي زوند ديال الغرافيتاسيون اللي جايين من الكون. دونك هاد لي رايونمون وحتى لي رايونمون كوسميك. دونك اي حاجه حتى هاد لي زوند هادو راهم دي سينيو، ولكن الاسترونوم ما محتاجش بيهم، كيعتبرهم دي بروي. هو اي حاجه متعلقه بالشمس هو اللي محتاجها، داك الشيء الاخر كيعتبروه هي دي بروي. دونك هاد لي بروي هادو كيفاش غادي نصوبوهم؟ غادي نشوفوا هاد هو اللي كيهضر عليها هاد لو موديل ديال التريتمون دو سينيال، كيفاش غادي نشوفوه. دونك مزيان قربنا لكم لواحد شويه لهذا التريتمون سينيال وكيفاش غادي نشوفوه. غادي ندوزو دابا لو رابور ديال لو سينيال دو بروي. غادي نشوفوا نمسحوا هادي، وغادي نشوفوا rapport de signal sur le bruit. Donc مزيان. Donc le mesure ديال هاد الكونتيتي ديال البروي contenu dans le signal. Il exprime بحال دابا بحال puissance de signal، كاين فيها puissance de signal، غادي نديرو له PS، وكاين puissance de bruit، P ديال البروي. هادو كاين غادي تاكسبريماو هاد لو رابور ديالهم، غادي تاكسبريماو اون ديسيبل. دونك القاعده ان لو سينيال على البروي اون ديسيبل هي 10 لوغ ديال البويسونس ديال السينيال على البويسونس ديال البروي. دونك مزيان. علاش درنا 10 لوغ؟ علاش حنايا كنا كنديرو 20 لوغ في لي فلتر، ولكن
20 لوغ كدار هي كتكون لا فريكونس، ولكن 10 لوغ كنديروها هي كتكون لو بويسونس. دونك هذه هي العلاقه ديال لو رابور دو سينيال مع البغوي، هي 10 لوغ دو بويسونس ديال لو سينيال على البويسونس ديال البغوي. مزيان. دابا غادي نشوفوا الكلاسيفيكاسيون دي سينيال، غادي نشوفوا فيهم بزاف لي كلاسيفيكاسيون، غادي نشوفوا الخصائص ديالهم. غادي نمسحوا هذه وغادي نشوفوا الخصائص ديال لي سينيو. غادي نبداو بأول خاصية هي كلاسيفيكاسيون فينومينولوجي. مزيان. دابا هادي فيها جوج، فيها لو سينيال لي ديتيرمينيست و سينيال الياتوار. دونك السينيال الياتوار زعما عشوائي اللي ما كنحددولوش لامبليتود ديالو، و السينيال ديتيرمينيست فيه بيريوديك و كاين ابيريوديك و كاين ترانزيتوار. دونك سينيال بيريوديك كيكون هكا بحال دابا درنالو هكا، هادي يكمل عاوتاني هكا، عاوتاني يمشي هكا. بيريوديك فيه واحد البيريود، هادي يحددولك بحال دابا هي اكس دو تي ايكال ا اكس دو تي بلس كا غران تي. مزيان. كيزيد بيريوديكمون. دونك بيريوديكمون ابيريوديك سينيال كيكون هكا حتى تيمشي عاوتاني يكمل هكا. دونك ابيريوديك. و سينيال هو هاد ابيريوديك هي كتكون فيه سيبور نون بورني. دونك ترانزيتوار كيكون سيبور بورني. كيفاش؟ هكا مثلا كيكون هكا عاوتاني كيكمل عاوتاني كيكون ها، المهم سيبور بورني. مزيان. ترانزيتوار هذا كيتسمى ترانزيتوار. دابا السينيال الياتوار هو اللي قلنا ما يمكنناش نحددوا له لامبليتود ديالو بواحد بلو طون. مزيان. دابا غادي ندوزو الكلاسيفيكاسيون واحده اخرى، غادي نسميوها جوج. كلاسيفيكاسيون. غادي نشوفوا بعدا هي كلاسيفيكاسيون نمسحوا هادي انرجيتيك. هاد الكلاسيفيكاسيون انرجيتيك مهمه بزاف. دونك فيها حتى هي جوج، لو سينيو ا انرجي فيني. الا كانت الانرجي ديالنا، انا نعطيكم القواعد ديال الانرجي وديال البويسونس. دونك الا كانت عندنا الانرجي ديالنا فيني، البويسونس هادي تكون البويسونس موين ديالها اي نول. البويسونس موين ديالها اي نول. ولكن في لو كا ديالاش، في لو كا دو سينيو ا سيبور بورني. شنو قلنا في السيبور بورني اللي عاد درنا؟ كيكون هكا وعاوتاني كيكمل. هذا هو سيبور بورني. دونك في هاد لو كا ديال السيبور بورني، الا كانت لو سينيال ديالنا ا انرجي فيني، دونك لو بويسونس هادي تكون البويسونس موين ديالها نول. مزيان. دابا غادي نشوفو لو سينيال ا انرجي فيني. الا كانت لو سينيال ا انرجي فيني، لا بويسونس ديالنا كي غادي تكون بويسونس فيني. اولا كنحسبوا لو بويسونس، والا لقيناها فيني صافي دير واحد لا كونستون، غادي نستنتجوا ان الانرجي اي انفيني. اي انفيني. دونك زعما في الانفيني الا حسبناها ولقيناها واحد لا كونستون، غادي نستنتجوا ديريكتومون ان الانرجي راها فيني. ولكن في انكا لو كا دو سينيال كي داير
périodique. ركزوا مزيان في لو سينيال بيريوديك عاد الا كانت البيسونس موين فيني غادي تكون لينيرجي انفيني. مزيان دابا غادي نعطيو القواعد ديال لينيرجي ديالنا E égale à l'intégrale moins l'infini plus l'infini ديال x de t. شنو هي x؟ x هي لو سينيال ديالنا، هذا هو السينيال اللي غادي نعطيو سينيال. دونك هي l'intégrale moins l'infini plus l'infini ديال x de t القيمة المطلقة ديالها au carré fois d de t، والبيسونس هي la limite quand t0 tend vers plus l'infini ديال 1 sur t0 l'intégrale من moins t0 sur 2 t0 sur 2 ديال h ديال x de t au carré d de t. مزيان هادو هما جوج ديال القواعد اللي غادي نشوفو وغادي نصوبوهم في ليكزارسيس ديالنا ان شاء الله. غادي نشوفو دي زيكزارسيس هي على هاد لينيرجي والبيسونس ان شاء الله في الفيديو الجاي. دابا غادي ندوزو للكلاسيفيكاسيون وحده اخرى. هاد لي ديفينيسيون هادو مهمين بزاف وخصكم تركزوا عليهم تكتبوهم باش هادي تتبعوا معايا في لي زيكزارسيس اللي غادي نديرو، هادي نطبقوا عليهم هادوك القواعد. دونك غادي نشوفوا عاوتاني كلاسيفيكاسيون مورفولوجي. شنو فيها؟ كاينه فيها 4 ديال الحالات. دونك سينيال انالوجيك هاد لو سينيال انالوجيك l'amplitude ديالو et le temps sont continus. l'amplitude ou le temps continu. مزيان le signal quantifié. Donc le signal quantifié, l'amplitude est discret et le temps continu. L'amplitude discret ou le temps continu. Bien. Attendez un deux autres. Le signal échantillonné. Donc le signal échantillonné غادي نشوفوا واحد لو شابيتر ديال l'échantillonnage. غادي نشوفوها مزيان وغادي نتعمقوا فيها. هاد l'échantillonnage l'amplitude est continue et le temps discret. L'amplitude continue, le temps discret. Le signal numérique. عاوتاني حتى لو سينيال نيميريك فيه كاينه واحد لو شابيتر ديال سينيال نيميريك هادي نتعمقوا فيها مزيان. دونك اي حاجه غادي نتعمقوا فيها بشويه كلشي غادي يتفهم ان شاء الله. دونك هاد لو سينيال نيميريك لامبليتود ديالو و لو طون بجوجهم كيكونوا ديسكري. مزيان دابا متفقين. دونك هنايا لامبليتود و لو طون بجوجهم كونتيني، هنايا لامبليتود تيكون ديسكري و لو طون كونتيني، هنايا لامبليتود اي كونتيني و لو طون ديسكري، وهنايا بجوجهم ديسكري لامبليتود و لو طون. مزيان دابا غادي نشوفو لي سينيو. هادو مهمين بزاف خصكم تعرفوهم حيت كلهم غادي تحتاجو في لي زيكزارسيس ديالنا. غادي نشوفو لي سينيو بارتيكولير. كاع لي سينيو اللي غادي نحتاجو غادي نديرهم هنايا. لي سينيو بارتيكولير. اول حاجه غادي نبداو بفونكسيون سين. دونك الفونكسيون سين غادي تكون على هاد الشكل هذا. غادي تكون لو طون اون فونكسيون ديال هاد سين اون فونكسيون دو تي. مزيان دابا شنو غادي تكون؟ غادي تكون على هاد الشكل هذا. هنا موان 1 وهنايا 1. دونك سين دو تي كي غادي تكون؟ موان 1 فين؟ في اين حاله؟ بور تي inférieur à 0. هو دا 0 t inférieur à 0 كتكون موان 1 و ال1 pour t supérieur à 0. bien غنشوفو عاوتاني فونكسيون واحده اخرى اللي هي فونكسيون échelon. هاد الفونكسيون échelon. فونكسيون échelon مهمه بزاف. شنو الشكل ديالها؟ غادي يكون على هاد الشكل هذا. غادي يكون هذا هنايا 1 وهنايا 0. دونك شنو هي في الان شنو كيكون؟ بور t supérieur à 0 ou 0 pour t
t inférieur à 0. هذه fonction échelon. Donc u de t ديالها u de t هناك هكا كترمز u de t est égal à l'intégrale moins l'infini de t Dirac de r. هذه نشوفو تا Dirac ضد r. donc وهذا Dirac هذه Dirac de t باش تقربوا ليها هي d de u de t sur d de t. هي la dérivée ديال la fonction échelon. ركزوا مزيان هي la dérivée. donc هاد Dirac هي la dérivée ديال l'échelon. مزيان. دابا عاوتاني غادي نشوفو فونكسيون واحدة أخرى اللي هي فونكسيون romp. فونكسيون romp. هاد لا فونكسيون هادي عاوتاني كتكون عندنا على هاد الشكل هذا وغادي تكون مثلا هنا و هنا. دونك كيفاش زعما علاش درت هنا و هنا رومب هادي نرمزو لها ب r de t égale t fois u de t اولا r de t égale à l'intégrale من t le moins l'infini ديال اش ديال u de مثلا z fois d de z هي الانتيغرال ديال اش ديال ليشلون. مزيان. دابا عاوتاني نشوفو فونكسيون rectangulaire مهمة بزاف. الفونكسيون rectangle كتكون على هاد الشكل هذا. هادي اون فونكسيون ديال الريكتانغل ديال تي سور طو. غادي نشوفو على ياش تي سور طو وهنايا اون فونكسيون دو تي بعدا. دونك غادي نشوفو بعدا الفونكسيون نومون ديالها ريكتانغل ديال تي سور تي كرون تي هنايا موان تي سور 2 وهنا تي سور 2. غنشوفو علاش سور تي. دونك هي 1 حيت هنايا لامبليتود هو 1 دونك 1 بور اش غنجيو نديرو هنايا rectangle de t sur t. Il y a 1 pour t entre moins t sur 2 ou t sur 2. مزيان. هنايا عفوا ما درناش الفونكسيونمون ديال هاد الرومب هي لا درناها t fois u de t. دونك هنايا 1 pour t entre moins t sur 2 ou t sur 2 ou 0 ailleurs زعما هنا وهنا فين ما كان. دونك هنايا اهم حاجه هي 1 pour t entre moins t sur 2 ou t sur 2. دابا غادي نشوفو علاش درنا rectangle de t sur t. دونك مهم بزاف. دونك لو rectangle ديال اش ديال t moins le centre sur largeur. دونك لا largeur ديال هادي شنو هي لا largeur. دونك هي t sur 2 هادي ناقص هادي t sur 2 plus t sur 2. دونك هي t هي دي لارجور عليها درنا هنايا t. وشنو هو السونتر عندنا هو 0 دونك عليها درنا t موان 0. كون كانت عندنا هنايا مثلا هنا وكانت هادي مثلا شي موان t sur 2 هادي تكون عندنا t موان t sur 2 sur t مثلا الا كانت لا لارجور ديالها هي t. مزيان. دابا غادي نشوفو عاوتاني فونكسيون تريونغولار. هاد لي فونكسيون هادو مهمين بزاف غادي نيتيليزيوهم كاع في لي شابيتر ديالنا وخصكم تكونوا ضابطينهم مزيان حيت الا ما كنتوش ضابطينهم راه ما غاديش نكملوا التريتمون دو سينيال. دونك مثال فونكسيون تريونغولار. كيفاش تريونغولار غادي تكون على هاد الشكل هذا. مثلا هنايا بلس 1 وهنايا موان 1 والامبليتود ناخدوها هو 1. دونك كيفاش غادي تكون تريونغل ديال t égale à 1 moins t la valeur absolue ديال t si t inférieur ou égal à 1. 0 si t la valeur absolue supérieure à 1. شنو هي 1 moins t la valeur absolue si t inférieur ou égal à 1 شنو كتعني؟ نقسموها على جوج.
شنو هي ان 1 بلس حيت الى جينا الموان من موان تي لزيرو. شنو من موان تي لزيرو؟ نيجاتيف. دونك غادي نجيو نديرو تي غادي تجينا هي موان تي، دونك هي تجينا 1 بلس تي. الموان مع الموان تجينا هي بلس. و من تي من زيرو ل 1 شنو هي؟ بوزيتيف. دونك تي غادي تكون بوزيتيف، غادي تجينا 1 موان تي. هذه هي الفونكسيون. و بطبيعة الحال غادي تكون زيرو ايور زعما في اي بلاصه من غير هاد المجال هذا. مزيان. و تا التريونغل ديالنا مثلا واحد لو سينيال عطاوه لنا، لو تريونغل ديالنا هو ديال تي موان السونتر اولا لوريجين سور لارجور. لا عفوا، في التريونغل ماشي سور لارجور، سور ان دومي ديال لا باز. غادي نجيو نقسموه لا باز ديالنا على جوج. مزيان. هادشي علاش؟ حيت لا باز ديالنا هي جوج، هادي تجينا هي جوج على جوج هي واحد. دونك هادشي علاش درنا تريونغل دو تي، حيت هنايا جوج ها هي ديال تجينا تريونغل ديال تي موان لوريجين هي زيرو سور جوج على جوج هي واحد. عليها جاتنا تي سور ان اللي هي تريونغل دو تي. دابا عاوتاني غادي نشوفو فونكسيون وحده اخرى 6. هاد لي فونكسيون هما اللي غادي نحتاجو في التريتمون سينيال، هادو كاع كاملين بهم 8. غادي نشوفو 7. دونك 7 هي فونكسيون اكسبونونسيال. فونكسيون اكسبونونسيال هي هكا، اكسبونونسيال ديال موان ا دو تي فوا واحد لامبولسيون و اخ تكون سوبيريور زيرو. الفونكسيون ديالها كتكون هي هادي. عقلوا مزيان على هادي. غادي نجيو نخدمو التمارين ديالنا، غادي نحتاجوها وغادي نوريكم كيفاش يمكننا نقلبوها، حيت ماشي بحال التريونغل وبحال الريكتونغل، هادي تختلف. دونك غادي تكون عاوتاني عندنا 7. غادي تكون عندنا فونكسيون اولا غادي نسميوها امبولسيون دو ديراك. لامبولسيون دو ديراك كيفاش هادي تكون؟ هي هادي لامبولسيون. دونك لامبليتود ديالها هو 1. هادي هي لامبولسيون دو ديراك اس دو تي ان فونكسيون دو تي. le fonctionnement ديالها ديال ديراك. donc 1 pour t égale à 0 ou 0 pour t différent de 0. اي بلاصه ما فيهاش t égale à 0 دونك غادي تكون عندنا 0. هذه هي ديراك دو تي موان 0. ولكن الا جينا مثلا وحطينا الفونكسيونمون دو ديراك هنايا واحد تي 0، هادي تجينا شنو؟ هادي تجينا الفونكسيونمون ديالها ديراك دو تي موان تي 0. ديراك دائما انا كنجي كندير لها ايكالا 0 كتجينا هي تي موان تي 0 ايكالا 0. دونك تي ايكالا تي 0 عليها كنجيبوها هنايا ماشي هنا، ولكن كون كانت هنا في موان تي 0 هتجينا بلس ديراك دو تي بلس تي 0. مزيان. دابا شفنا ديراك. دابا غادي نشوفو فونكسيون sinus cardinal. Donc sinus cardinal fonction sinus cardinal. sinus cardinal شنو هي؟ بحال دابا دو تي هي sinus دو تي sur t. صافي sinus cardinal هي sinus دو تي sur t. دونك غادي تكون الرسم ديالها على هذا الشكل هذا. بحال دابا كانت هنا هكا كتكون ماشيه وهي كتهبط بحال هادي. هادي هي سينوس كاردينال. اهم حاجه الانتيغرال من موان لانفيني بلس لانفيني ديال سينوس كاردينال دو تي ايغال دي دو تي ايغال 1. و l'intégral moins l'infini plus l'infini ديال sinus cardinal au carré de t d de t égale à 1. donc بجوجهم égale à 1. مزيان. هادو هما لي فونكسيون ديالنا ب 8. دابا غادي نشوفو
واحد لي بروبريتي غادي نحتاجوهم في الترانسفورماسيون دو فوريي. راه كاينه واحد لو شابيتر ديال ترانسفورماسيون دو فوريي. دونك غادي نشوفوا لي بروبريتي غادي نشوفوا هي شي حاجه بسيطه. دونك غادي نشوفوا اول حاجه غادي نشوفوا لو كونفوليسيون. كونفوليسيون هي هذه كونفوليسيون. دابا ترانسفورماسيون دو فوريي لا هي غنجيو ندخلوا لها. ترانسفورماسيون دو فوريي ديال الكونفوليسيون هي لو بوين، و لو بوين ترانسفورماسيون دو فوريي ديالها هي كونفوليسيون. دونك مثلا اكس دو تي كونفولي، انا نشرح لكم شنو هي كونفوليسيون. كونفولي ديال ديراك دو تي موان تي زيرو. شنو هي تي موان تي زيرو؟ هي اللي قلنا كتكون هنايا. دونك ها هي دي تي زيرو هي هادي ديراك دو تي موان تي زيرو ايغال ا اكس، حيت هذا راه شنو هنايا؟ هذا راه سينيال كونفولي مع واحد ديراك دو تي موان تي زيرو هي اكس دو تي. كنجيو كنعوضو هاد تي هادي كنعوضوها في هاد تي موان تي زيرو هي اكس دو تي موان زعما كنشدو تي موان تي زيرو كنعوضوها في تي هي اكس دو تي موان تي زيرو. مزيان. مثلا عاوتاني الا كانت عندنا اكس دو تي موان تي ان كونفولي مع ديراك دو تي موان تي زيرو، هادي تجينا هي غادي نشدو شنو قلنا هادي كنعوضوها في تي. دونك غادي تجينا هي اكس دو تي موان تي زيرو موان تي ان. دونك هادي هي الكونفوليسيون. مزيان. دابا غادي نكونو شفنا كاع لي مثلا عاوتاني الا كانت عندنا اكس دو تي كونفولي مع ديراك دو تي، غادي نعوضو تي هنايا غادي تبقى لنا هي اكس دو تي. دونك اكس دو تي كونفولي مع ديراك دو تي ما كتعطينا والو هي اكس دو تي. مزيان. هادشي اللي كاين. مازال واحد لا فونكسيون غادي نشوفو 9 نزيدوها هي اللي مهمه كنا غادي نساوها. 9 غادي نسميوها بان دو ديراك، المشطه بان دو ديراك. دونك البان دو ديراك هي غادي تكون هي هادي البان دو ديراك غادي تكون دو تي فونكسيون دو تي غادي تكون هنايا ها هي ديراك هادي هي البان دو ديراك. هنايا غادي تكون عندنا موان تي، هنا موان دو تي حتى الموان كا دو تي، عاوتاني هنايا غادي تكون تي دو تي حتى كا دو تي. دابا الفونكسيون ديالها ديراك دو تي ايغال ا لا سوم ديال من كا ايغال من كا ديال من موان لانفيني، من موان لانفيني حتى لبليس لانفيني ديال ديراك دو تي موان 4 تي. قراو مزيان. هادي هي ديال لو بان دو ديراك، وهاد تي اي لا بيريود ديال لو بان دو ديراك. ابلي بارفوا يمكن كتكون لو تران ديال لامبولسيون. هادو هما لي زامبولسيون وكيكونوا منهم بزاف كنتسمى لو بان دو ديراك. دونك هادو هما لي ديفينيسيون اللي غادي نشوفو في هاد لو شابيتر. دابا في الفيديو الجاي غادي نشوفو دي زيكزارسيس اللي غادي نخدمو مزيان في هاد لو شابيتر. غادي نشوفو هي اللي متعلقين بهاد لي ديفينيسيون اللي شفنا، اكثر هي الانرجي والبويسونس. غادي نشوفو نطبقوهم ونشوفو كيفاش كيخدموا ان شاء الله. الله يوفق.